الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 26 من يونيو. الجيش الروسي تقدم في جبهات كراماتورسك وكوبيانسك وخاركيف، فيما القوات الأوكرانية وبعد سلسلة من الهجمات لفترة طويلة استطاعت التقدم في جنوب دونيتسك واستعادة السيطرة على إحدى البلدات والضغط بشكل كبير والتوسع في جبهة زابوروجي. ما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ولنبدأ من العمليات التي تقدمت بها القوات الأوكرانية في جنوب دونيتسك. هنا الوحدات الأوكرانية شنت هجومها الكبير باتجاه زيليني هاي، واستطاعت استكمال السيطرة على هذه البلدة بعد أن حاول الروس لفترة طويلة الصمود فيها. القوات الأوكرانية لم تكتفي بالسيطرة على هذه المنطقة فقط، يعني على المنطقة السكنية، بل تقدمت أكثر نحو هذا الاتجاه وهذا الاتجاه، فسيطرت وثبتت نقاط سيطرة لها على كامل هذه المساحة باللون الأزرق كما تشاهدون. عمق التقدم للوحدات الأوكرانية بلغ كيلومترين وربع في المنطقة هنا، وبامتداد أقل من 3 كيلومترات ونصف كان الجيش الأوكراني يتوسع طوال الوقت. هنا هذه المنطقة أعود وأقول لحضرتكم يوجد نهر على كامل هذا الاتجاه يفصل بين مقاطعة دونيتسك جنوبي هذا الخط الأزرق، وهنا مقاطعة دنيبرو. الجيش الأوكراني يواصل التحرك في اتجاه إيفانيفكا لاستكمال السيطرة على القسم الشرقي، والأوكران يتحركون في المنطقة هنا، يعني الأوكران يتحركون على ضفتي هذا النهر، فيما القوات الروسية تحاول الدفاع بهذا الاتجاه وتحاول استيعاب الهجمات الأوكرانية في هذا الاتجاه. أما فيما يتعلق بالمعارك باتجاه بيدوبني فهي مستمرة، واليوم لدينا نقاط اشتباك باتجاه نوفوخاتسكي وريشيفسكي وبيدوبني بشكل كبير. الأوكران مصرين على استعادة السيطرة على هذه البلدات، فسينجحون بذلك، هذا ما يجب انتظاره. الوحدات الروسية تحاول قدر الإمكان استيعاب الهجوم الأوكراني، استنزاف القوات الأوكرانية. سحبوا الكثير من القوات من جبهات مختلفة، إحداها من اتجاه نوفا من القوات فرقة 90 وغيرها من القوات، ويحاولون التصدي. أما فيما يتعلق بالهجمات الأوكرانية في جبهة زابوروجي في القطاع الشرقي، فما الذي حصل هنا؟ سلسلة من الهجمات أدت إلى تقدم الوحدات الأوكرانية واستعادة السيطرة على هذه المساحة باللون الأزرق كما تشاهدون. هذا اللون الأزرق هو تقدم وتثبيت للقوات الأوكرانية. كان عمق التقدم أقل من 5 كيلومترات بامتداد كيلومتر ونصف. الجيش الأوكراني في المنطقة هنا استطاع التقدم، كانت وحدات الاستطلاع ومجموعات القوات الروسية تتقدم وتحاول اقتحام اليوبيتسكي، وبعد سلسلة من الهجمات هم الأوكران استردوها وتقدموا ودخلوا باتجاه فوزديشيفكا مجددا، لتصبح هذه البلدة يمكن قول جزء كبير تحت السيطرة الروسية، وهناك قسم تحت السيطرة الأوكرانية في هذا الاتجاه. الوحدات الروسية تحاول أن تتمركز بشكل كبير باتجاه فوزيشيفكا واستنزاف القوات الأوكرانية المهاجمة في محاولة ربما كي تتقدم لاحقا، ولكن حاليا الهجوم الأوكراني واسع ويحاولون إحراز نتائج من خلاله، دون أن ننسى أن المعركة لا تزال مستمرة باتجاه محيط تيرنيفاتي وكوسيفيتسيفي. القوات الأوكرانية تضغط بشكل كبير في هذه المحاور كافة. اليوم نحن أمام هجوم واسع يستهدف قطاع هوليوبول بشكل كبير. التقدم الأوكراني الآخر في جبهة زابوروجي كان إلى الجنوب باتجاه فيرخنيا تحديدا إلى الشمال من هيركي. الجيش الأوكراني فرض سيطرته على هذه المساحة باللون الأزرق هنا جنوبي فيرخنيا. عمق التقدم بلغ 1.33 كيلومتر بعرض نحو كيلومتر ونصف. الوحدات الأوكرانية تهاجم مواقع القوات الروسية في البلدة وفي محيطها في محاولة للدخول إليها، والهجوم ليس فقط من الجهة الجنوبية بل أيضا من الجهة الغربية. تحاول القوات الروسية إبعاد تحاول القوات الأوكرانية إبعاد الجيش الروسي، وكذلك الأمر تحاول إبعاده في المنطقة هنا، يعني الهجوم يمتد من فوزديشيفكا وصولا إلى فيرخنيا بهذا الاتجاه، والقوات الروسية في حالة دفاع.
أما أحبائي فيما يتعلق بالعمليات باتجاه الجنوب هنا، لا تزال الوحدات الأوكرانية تحاول شن مزيد من الهجمات باتجاه اليابول مدينة مباشرة عبر عدة محاور: محور ستارويوكرينكا، زيليزنيشني، ومن الجهة الموجودة هنا ومن هذه المنطقة هنا مباشرة. والقوات الروسية كما أقول لكم تحاول التصدي. على صعيد التقدمات الروسية، الجيش الروسي واصل عملياته في جبهة كراماتورسك، وهنا أغلقت الوحدات الروسية هذا الجيب، حيث كانت تنتشر القوات الأوكرانية. سيطروا على كامل هذه المساحة أمامكم. هذه المساحة هي بعمق 1.65 كيلومتر، بعرض 880 مترا. الجيش الروسي يواصل عمل في هذه المنطقة ويحاول التقدم. يعني حاليا كما تلاحظون الطريق الموجود هنا بات تحت السيطرة الروسية. القوات الروسية تحاول التقدم أكثر نحو الشمال، تركيز كبير أيضا في المناطق المحيطة باتجاه جبهة إيليم. نتحدث عن منطقة هنا تعمل القوات الروسية على توسيع السيطرة، تأمين المناطق، والضغط أكثر فأكثر. على صعيد العمليات في جبهة كوبيانسك، الوحدات الروسية تواصل التقدم باتجاه كيفاشاريفكا، وقد سيطرت على عشرات المنازل الموجودة في هذا الاتجاه. كما تلاحظون هذه المنطقة هنا باللون الزهري. كان التقدم الروسي بعمق 1.73 كيلومتر بامتداد 1.69 كيلومتر. العملية لم تكن سهلة السيطرة على هذه المباني ولكن هذه منازل، ولكن وصل الجيش الروسي إلى منطقة المباني الموجودة هنا. كما تلاحظون هذه منطقة ذات مباني ضخمة، وبالتالي القوات الروسية تحاول التقدم والدخول إليها، ولكن هذا الأمر يساعد الجيش الأوكراني في التمركز في هذه المباني ورصد أي تحركات روسية، خاصة وأنه من هذه الجهة يوجد نهر. لذلك هذا يساعد الأوكران على حصر نطاق دخول القوات الروسية من هذا الاتجاه أو عبر منطقة الغابات. وهنا علينا انتظار كيف ينوي الروس استخدام أي خطة للتقدم نحو هذه المنطقة. وبالتالي القوات الأوكرانية تنتشر في المنطقة هنا وهنا وضمن الغابات، وهذا الأمر ليس بالسهل على الإطلاق. ورغم ذلك حاليا الروس يتقدمون. فيما يتعلق بالعمليات باتجاه خاركيف، هنا على طول الحدود الروسية الأوكرانية كانت القوات الروسية قد تقدمت في جنوب ريبالكيني. سيطر الجيش الروسي على كامل هذه المساحة أمامكم باللون الزهري. عمق التقدم هنا كان تقريبا كيلومترين للجيش الروسي بامتداد 2.74 كيلومتر. تحركت القوات الروسية في محاولة للضغط أكثر فأكثر باتجاه مالافوفتشا. هنا هذه المنطقة يحاول الجيش الروسي التقدم نحوها. يوجد مناطق غابات، هذا الأمر نوعا ما يعرقل وفي بعض الأحيان يساعد. على طول المنطقة هنا القوات الروسية تحاول التعامل مع هذه الغابات، وجود أوكران فيها، الاختباء فيها، واستخدام الدرونات. يعني نوعا ما معركة معقدة إضافة إلى وجود نهر في هذه المنطقة. يبقى علينا الانتظار كيف ستتصرف يعني القوات الروسية والأوكرانية. فيما يتعلق بالضربات، تواصل القوات الأوكرانية ضرباتها باتجاه شبه جزيرة القرم، محاولة استهداف عدد من المواقع، طبعا حتى استهداف صواريخ وقود عبر المسيرات في مناطق مختلفة في محاولة للضغط أكثر فأكثر. أحبائي هذا كان كل شيء. أعود لأطلب من حضراتكم دعم القناة بكافة الوسائل، مشاركة الفيديوهات، مشاهدتها، وطبعا أعود أقول لكم كل مشاركة تعني سيستفيد أصدقاء أكثر من هذه المعلومات. وبالتالي شكرا لكم دوما على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.